السلام عليكم. معكم الشاف صلاح الباتني، وطلبتها مني بالبزاف، معروفة أيضا بالبزاف، اللي هي لي زيكلير. إن شاء الله راح نحضرها معكم بكل. السلام عليكم. معكم الشاف صلاح الباتني. اليوم راح نحضر معكم وصفة جديدة طلبتوها مني أيضا بالبزاف، اللي هي لي زيكلير بذوق الفانيلا. خلينا نمر لطريقة تحضيرها. ما هي المقادير اللي نحتاجها في هذه الوصفة؟ أول حاجة نحتاج نص كاس نتاع الفرينة، 4 كاس نتاع الماء، و4 كاس نتاع الحليب. عندي ملعقة نتاع أكل سكر، 2 بيضات، رشة ملح، وملعقة ونص نتاع زبدة أو ما يعادل 50 غرام زبدة بالميزان. خلينا نمر لطريقة التحضير. في كاسرونة نحط نص كاس تاع الحليب مع 4 كاس تاع الماء، رشة الملح، ملعقة نتاع السكر، ونحط الزبدة ونحطهم على النار حتى تذوب الزبدة والسكر ويسخن لي الخليط ويتجانسوا كامل المكونات. كما راكم تلاحظوا في الصورة، لهنا راني نخلط في الزبدة حتى تذوب لي. نخليكم مع الصور. لهنا راهو ذاب لي هذاك السكر والزبدة. نضيف الفرينة ونخلط يعني بسرعة لهنا حتى نتحصل على عجينة وتنشف لي او ينشفوا لي هذوك السوائل وتولي عجينة. نخلطهم مليح، حاولوا الفرينة تكون مغربلة. هذه هي. بعد ما نتحصل على عجينة، نبدل الكاسرونة نديرها في صحن يكون شوي واسع، ونجيب 2 حبات البيض. ندير البيضة الأولى ونخلط بالبيضة. خلط البيضة مليح الأولى حتى تتجانس مع العجينة. مازالت راهي تحتاج بيضة ثانية، يعني لازم تحصل على عجينة تكون ليس ونقدر نتحكم فيها كما نحب أنا، يعني تكون على شكل كريمة. لهنا راني تحصلت على القوام اللي بغيتو كما راكم تشوفوا، قوام كريمي. واش راح ندير؟ نجيب طاس نتاع الروبو يعني لتسهيل العملية، ونجيب لابوشادوي كما هكا، او جيب حلواني. ندير هذيك العجينة كامل في الجيب الحلواني بهذه الطريقة. ومن بعد نحيها باش نروح نبدا نشكلها في البلاطو. هنايا نجيب بلاطو نغلفو بالبابي دو كويسون او بابي دو سولفيريزي او ورق الطهي، ونبدا ندير بهذا الشكل. لهنا من بعد راهم يتنفخوا لكم، ما تقولوش راهم صغار. هكا نشكل حتى نكملهم كامل وفوتهم للفرن. الفرن تاعي راني شاعلو على 160 درجة، النار تكون ناقصة شوية، ونحاول نطيبهم مليح. نمر معاكم دوكا المرحلة الثانية نتاع الكريمة. المقادير اللي نحتاجوها فيها: عندي نص كاس نتاع الحليب، عندي صفار بيضة، 2 ملاعق نتاع أكل زبدة، عندي لهنا ملعقة ونص نتاع أكل سكر، وملعقة نتاع أكل نشا. دوكا نمر معاكم مرحلة التحضير. في كاسرونة نحط نص كاس تاع الماء، نحطو يدفى على النار، يعني يسخن ماشي يفيض ولكن يسخن. وفي صحن اخر نحط صفار البيضاء والسكر والنشا، نخلطهم حتى نذوب هذاك السكر. الحليب تاعي راه سخن، نجيب لهنا نبدا نضيف بالتدريج. هو سخون لازم نحركو بهذا الشكل بطريقه سريعه باش البيض تاعنا ما يطيبلناش. بعد ما خلطته بهذا الشكل راح نعاود نرجع الخليط هذا كامل في الكاسرونه ونحطوه على النار حتى يتكواغولا او يعقد هذا الخليط، ونرجع لكم.
بعد ما تكواكولات هذيك الكريمه واش راح ندير؟ نجيب لهنا شويه تاع فاني سائله، ما نكثروش، وايضا نضيف هذيك الزبده ونخلطهم حتى يذوبوا. بعد ما يذوبوا ان شاء الله نعد لكم كيفاش راح نحتفظ بالكريمه. نجيب صحن بعد ما نذوب هذيك الزبده، واش ندير؟ نجيب صحن يكون مسطح كما هذا، يعني باش نسرع عمليه تبريد الكريمه. قد ما يكون مسطح قد ما راح يسهل عليا عمليه تبريد الكريمه تاعي بهذا الشكل. وندير لها من الفوق كيس بلاستيكي، من الاحسن يكون بابي فيلم يلامس الطبقه، ونحطها على جهه حتى تبرد، ومن بعد ان شاء الله نكمل معكم الطريقه. انا ما عنديش البابي فيلم اللي هنا، ندير غير الكيس بلاستيكي كيما هذا هكا حتى يلامس الطبقه، ونحطو على جهه حتى يبرد. لي زيكلير تاعنا كما راكم تشوفوا راهم طابوا، خذاو لون ما شاء الله. لهنا عفوا كاينه حاجه، شوفوا الحبات كيفاش جاو، انا راني خليتهم شويه حماروا لي من تحتها. ايضا كاينه حاجه لهنا، على واش هبطوا لي هاد الهبطه؟ على الاول طلعوا ومن بعد هبطوا لي. لهنا درت خطا الله غالب، نتوما حاولوا ما تغلطوش كيفي. بعد ما طفيو عليها حاولوا تخليو لي زيكلير تاعكم لداخل، طفيو الفرن تاعكم وخليوهم لداخل يبردوا مع الفرن، يعني ما نجبدوهمش جيست مع نحيوهم من الفرن هما سخونين هكا كي نخرجهم، لانه كي تخرجهم راح يضربهم الهواء يهبطوا هكا. هذه طريقه راهي باينه، انا راني نسيت ما درتش هذه المرحله، ولكن ما كانش مشكل. دوكا راح نكمل معكم الطريقه نتاع التزيين تاع لي زيكلير تاعنا والحشو تاعهم. نبدا نفتحهم بسم الله بهذا الشكل، خليوهم يبردوا مليح كما قلت لكم، خليوهم يبردوا في الفرن، ما تجبدوهمش من الفرن باش ما يخسروا لكمش. شوفوا كيفاش يجيو لداخل. نجيب لهنا، انا لهنا راني خدمت يعني بحوايج بسيطه، وعندي لهنا كيس بلاستيكي وراح نعمرهم لداخل بالكريمه نتاعنا بعد ما بردت بهذا الشكل. ونكمل بنفس الطريقه مع كامل الحبات نتاوعي، نحشيهم بالكريمه. هذه هي، نكمل كامل ونعد لكم كيفاش ايضا راح ندير لهم شيكولا من الفوق. لهنا في الاخير عندي شيكولا ذوبتها، شيكولا نوار، زدت لها شويه ياغورت بنينه او كريم ديسير تكون شيكولا. ولهنا راح نبدا نضيف لهم في هذا الكاناش هذا ولا هذا بسم الله. لازم نخدم بالبانسو لان في هذه الفتوحات هذو باش نغلقوهم لازم او نغطيوهم لازم بالبانسو. كما قلت لكم لازم باش نغلقوا كما قلت لكم باش نغلقوا هذوك الفتوحات لازم نديروا بالبانسو، نديروا طبقه مليحه بهذا الشكل. نزيد لها منا، ندير معكم ايضا حبه اخرى باش نوصل لكم الفكره. هذا هما لي زيكلير، انا راهم شويه درتهم شوي صغار، نتوما حاولوا تخشنوا فيهم ماهيش مشكل. شوفوا كيفاش. هذه هي الكيفيه تاع نهار اليوم اللي طلبتوها مني بالبزاف. كما قلت لكم درت خطا اللي هو اني جبت لي زيكلير تاعي قبل الوقت من الفرن، لازم تخلوهم يبردوا مع الفرن نتاعكم. هذيك هي راح يقعدوا هكاك ما همش راح يهبطوا لكم. دوكا نكمل كامل نتلاقاو في صحن التقديم ان شاء الله. وصلت لنهاية هذا الفيديو. لهنا ما على باليش حسيت روحي اني كنت نلعب ولا كان طفل صغير اللي يخدم هذه الوصفة. ما عجبني لا شكلها ولا خدمتها، ذوقها صح عجبني بالبزاف. درت خطأ انه فتحت لاكويزينيير، لانه هو لازم تخليو بعد ما تطفيو لاكويزينيير تخليوهم لداخل يبردوا يعني مع الكويزينيير، ما تجبدوهمش لانه كي تجبدوهم هما سخونين راح يهبطوا لكم كما صارت لي انا.
معليش. ولهنا انا حبيت نشارك معكم هذا الفيديو، يعني مش دائما، لانه دائما سقسيتوني اسكو ينجحوا لي الوصفات ولا ما ينجحوليش. انا نجحت لي في الذوق في كلش، ولكن ما عجبنيش التزيين تاعها وهبطت لي الوصفه. الله غالب. هذه هي. اذا عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم ما عليكم الا تكثروا لي من الجام وتكومونتيو لي اسفل لا فيديو. واذا عجبتكم قناتي ما عليكم الا ديروا اشتراك ولا ابون ولا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد انتهي. ما بقى عليا الا نقول لكم شهيتكم بالصحه. تلقاو في عد اخر. سلام.